السلام عليكم، مساء الخير يا جماعة، كيفكم؟ طمنونا عنكم. اليوم طبعا بصور لكم vlog حلو. طبعا اليوم جايين نتعشى بهذا المطعم الجميل، خليكم معانا. بدي اخذكم هيك فيديو سريع بما انه ما صايرة مصور صار لي زمان على القناة، فاليوم بدنا ناكل بهذا المطعم، خليكم معانا. شوفوا ما شاء الله المطعم كبير حلو، اخترنا هاي الطاولة. طبعا طلبنا الأكل عم يجهز، بصوركم السفرة النهائية. طبعا طلبنا الأكل ما شاء الله بشهي، عصير برتقال وحمص ورق عنب وكباب، كبة لبنية. بعد الجامعة جينا نتقهوى، طلبنا هذا فيه كراميل وواضح حالي بارد، وهذا لاتيه.